المدد يا رب. اللهم صل على كامل النور. يحلون فيها من أساور صدق الله العظيم. الله أكبر. اللهم صل على حضرة سيدنا النبي. نعم يا عم الشيخ علي. الله يا حاج علي، الله يجزيك عليك بالشكر يا رب، كله بالاخلاص. نعم. يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من اللهم اجعلنا وياك منهم يا رب. نعم يا سيدنا. نعم. صل على حضرة النبي. صل على سيدنا النبي. الله أكبر. يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا مدد يا رب. اللهم المدد يا رب. اللهم صل عليك يا سيدنا النبي. ويلبسون ثيابا خضرا يوم الثواب وحسنت مرتفقا صدق الله العظيم. افتح عليك. نعم. حاجة
نسيت كروان الفجر قوم. كروان الفجر قوم. نعم. طبعا لا. كيف انت عمك؟ واضرب لهم مثلا رجلين نعم يا إذاعة نجلة. نعم. واضرب لهم مثلا واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين عليك يا سيدنا. مدد يا رب. ربنا يحافظ عليك يا اخي. نعم. نعم يا شغل الكبار. نعم. مدد يا رب. مدد. مدد يا رب. جعلنا لأحدهما جنتين من وحفظناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. اللهم المدد يا رب. جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحفظناهما بنخل سيدنا النبي عليك يا ابو الحاج علي. ده كده هو شغل الشيخ علي شميس كده. وهم من اهله يا عم الحاج علي. يفتح عليك ويحفظك. سيدنا. نعم. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما وكان له فقال لصاحبه وهو يحاوره
شوال. نعم يا سيدنا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال لا أظن أن تبيد هذه أبدا. قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة صدق الله العظيم. الجمال والنور دي والله والله نور على نور. يا سلام. كله بالاخلاص والله. الله يرضيك الله يسترك يا رب. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من الله اكبر. سيدنا النبي ربنا يحافظ عليك يا اخي. كله يصلي على سيدنا الرسول. اللهم صل وسلم عليه. أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة كله بالاخلاص. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك. لا حول ولا قوة إلا بالله
إن ترني أنا أقل منك مالا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله
وأرسل عليها حسبانا من السماء لتصبح صعيدا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره الله أكبر. فأصبح يقلب كفيه على أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. وأحيط بثمره فأصبح يا رب. اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله. فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. لا إله إلا الله. صدق الله العظيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. نعم. صلى على النبي يا اخواني. جمع سيدنا النبي. جمع سيدنا النبي. لازم تبقى الدنيا حلوه. الله اكبر. يا نقول سيدنا النبي لما كله صلي على سيدنا النبي. اللهم صل وسلم. اللهم صل عليك يا سيدنا النبي. اللهم صل عليك يا سيدنا النبي. كما تحب أن يصلى عليك يا سيدنا النبي. صل عليك يا سيدنا النبي. اللهم صل عليك يا سيدنا النبي. اللهم صل على سيدنا الرسول. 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 أحيط بثمره وأحيط
اللهم لا حول ولا قوة إلا بك يا رب. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. لا إله إلا هو. ولم تكن له حافظ عليك يا اخي. انا بالقران. وما كان منتصرا وما كان منتصرا. ولم تكن له فئة لا إله إلا الله. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. يا سلام يا سلام على الثبات والجمال. هنالك الولاية لله الحق. بعد إذنك بالعالي كده بسرعة بالعالي كده بسرعة بالعالي بسرعة ياخد حقه كده ونعم الحق ونعم بالله. هنالك الولاية لا إله إلا الله الملك القدوس. هو خير ثوابا وخير عقبا.
سبحانه. نعم. هنالك الولاية لله الحق. لا إله إلا الله الملك القدوس. نعم يا قرآن. من أهل سيدنا. سبحان الحي القيوم. هو خير ثوابا وخير عقبا. سبحانك يا رب. سبحانك يا صانع. أنا من وضع القانون الله. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا الله أكبر. كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض. نعم. فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما وكان الله على كل شيء سبحان الحي. سبحان القدوس. وكان الله على كل شيء مقتدرا. أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض الله أكبر. ويحافظ عليك يا سلم يا رب.
سيدنا الحاج علي. نعم. كما المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مدد يا رب، مدد يا رب. هذا الباقي. مدد يا رب. نعم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. اللهم صل على حضرة النبي. نزل عليه. الله تجلى. صل على حضرة النبي. معالي المستشار محمد دهاش. اسمع حضرتك تاني بعد اذنك المدد حاجة دول. صل على سيدنا النبي. المال والبنون زينة الحياة الدنيا المال والبنون زينة الحياة الدنيا المال والبنون
القرآن من أهله يا سيدنا. نعم يا عمي يا شمس الضحى. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. أحسنت. صدق الله